الهدف من هذا ال vlog هذا هو نحمسك تنوض تخدم، نوريك شحال كنضرب ديال الطريق باش انت تحمس وتقول راه كاينين وحدين اخرين اللي ما جالسينش. هي داك الحماس، شوية ديال الحماس اللي غادي يجيك هو كلشي. دابا نكملوا الطريق عشاك. كيف ما عجبكم ال vlog الاول، هذا ال vlog الثاني. البيكالا وهذه هي الطريق. نوريكم فين وصلت. حطوا البيكالا بحال هكا، راه l'usine اللي دزت منه، ها هو l'usine. جيت من هنايا، هذه هي الطريق ديالي من هنا وجيت من هنا. المهم دابا يلا وصلنا للقنطره. هاد القنطرة راه كلشي عارفها، هاد القنطرة هادي صحاب عيني شي راه عارفينها. قبل 20 راه غادي يلقاو يشوفوا هاد ال vlog هذا. كملوا الطريق عشيري واخا كاين شوية البرد، المهم معاهم. شوف فين وصلنا، ديال الطريق هذا الربع الثاني. راه l'usine، راه القنطرة كانت هنايا، وهذه الطريق هذه اللي كانت طريق هاد اللعيبة هادي وتسدات، سدوها في هاد البلايصه هادي، تسمى هاد l'usine وهي تسد. دابا ولا كلشي كيدوز من هنا. دابا نكملوا الطريق ديالنا ونشدوا الطريق. فهاد الغيس خصني نمشي بشوية باش ما يطيحش عليا هاد الوسخ. غندير واحد اللعيبة نغسل الروايد باش ما يبقاش يطير عليا هاد الغيس هذا. اول واحد في العالم غيطلع القنطرة هادي، الطلعة هادي بيد وحده، وكنفلوغي وتنصور ووجهي ماشي يبانش مزيان، وغنطلع حتى للفوق. نحط البيكالا ونشرح لكم فين وصلت دابا. عذباتني اصاحبي. ها usine السيما عاوتاني، ها هو usine السيما، ها منين دزت، ها الطريق اللي ضربت. وهذه نهاية السير، ها فين خدام. وهذا الاخر ديال هذا ال vlog، كنتمنى يعجبكم. ولا عجبكم هذا ال vlog بحال هاد الفلوغات هادو، كاينين بلايص واعرين وحدين اخرين يتصوروا. نزلوا الكومونتيرات وقولوا لي شنو اللي عجبكم بزاف وشنو اللي كيعجبكم باش نصوروا لكم. كان معكم صلاح، تهلاو.